يا احرار الجزائر، اقسم لكم بالله، شوفوا، لا تصدقون ان بلادكم قوة ضاربه، انا القوة الضاربة. هذا القناة التي تشاهدونها الان هي القوة الضاربة والله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجزائر ماشي قوة ضاربة. هذا الذبابة اللي هربان من اليمن وقاعد يدودر في البلدان، ياكل منا ومنا، طلاب نتاع التيك توك والفيسبوك و les réseaux sociaux هو القوة الضاربة، والقناة تاعها هي القوة الضاربة. والجزائر بحكومتها وشعبها وتاريخها والمخابرات نتاعها وجيشها وسلاحها ماشي قوة ضاربة. لا، نتايا يا اللي راك طلاب نتاع التيك توك، انت طلاب تاع التيك توك، انت يشروك يبيعوك على جال التيك توك. انت علاش راك تروح من المغرب وكنت في بلدان اخرى وكنت راك بايع روحك، راك بايع روحك. انت تاكل من التيك توك، ماشي تيك توك تاع عندك، انت عندك كاش. انت شكون انت؟ قوة ضاربة؟ انت اش بغيت تكون انت باش تكون قوة ضاربة وتساوم الجزائر؟ انت حاشاك، حاشاني يا زمان، حاشاني يا زمان. انت تساوم الجزائر وانت تقارن روحك للقوة الضاربة. الجزائر قوة ضاربة، راهي كتلتكم، هذه راهي كتلتكم، انت واللي راهم يخلصوك، انت واللي راهم يخلصوك. انت اش تكون؟ انت تكون عبد، تكون عبد ذبابة وكلب قاعد ينبح يقيسوا له هذاك العظم. انت يا قوة ضاربة، حاشاك، انت قوة ضاربة، حاشاني يا زمان. باغي تشري الجزائريين باش ها باش بالتيك توك. والله لأخدمنكم خدمة وأساعدكم كي ننتشل الجزائر من هذا الوحل الذي سقطت فيه. شوفوا هنايا الكلمة نتاع اش تيقول، ما يقولش نساعدكم باش نتوما تنتشلوا من هذا الوحل، ننتشلوا. وانت علاش تدخل روحك في وسط كل شيء؟ انت اللي راك مضرار، انت اللي راك باغي باش يسقط النظام، مش الجزائريين. باش تقول النون، حرف النون حرف الانتماء، انت راك تنتمي للناس هادو اللي باغيين يطيحوا البلاد. تسمى انت هو اللي راه عندك غرض، انت اللي راه عندك الفايدة الكبيرة باش تجي تعاونوا في سبيل الله وتمد يدك. مدها سيدك قبل وما بغيناهاش. تعالوا، هذا أنا، هذه يدي ممدودة لكم، ولو أنني أعرف أنكم لا تنتهزون الفرص ولا تفهمون ما معنى اليد الممدودة. لا نفهموها يا شي هي اليد الممدودة، بصح حنا ça dépend هذه اليد الممدودة نتاع من. إلا كان يد ممدودة مسمومة نتاع سيدك ونتاعك، خليها وين ما شقاش، خليها عندك، خليها عندك يدك المسمومة، سحقيناش، ما قلنا لكش عاونا يا الغير الشرعي. أسعد الشرعي يمد يده لأحرار الجزائر. للأحرار الجزائر ولا لخونة الجزائر؟ لخونة الجزائر، لأعداء الجزائر. الجزائر كتلتكم، surtout هذه تاع ضربة تاع سبتة، عرتكم عرتكم عرتكم، راكم تحوسوا تخطوا رواحكم بأي حاجة. لو كان تحسوا غادي تجوا تشرونا واحد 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 واحد، تشرونا باش تغطوا كشفتكم. يدك المسمومة خليها عندك يا أسعد غير شرعي. أوفر لكم الإعلام واليوتيوب والتيك توك والفيسبوك وتويتر حتى أكون عونا لكم أن ننتشل اسم الجزائر الذي أصبح مرتبط بالندالة والسفاهة. حاشاك حاشاك بالندالة يا ندل، يا انت اللي الندل، انت اللي راك يماني قاعد تاكل في المغرب. حنا رانا في بلادنا وحنا ندافعوا على بلادنا، انت راك تدافع على المروك وانت يماني. شنو هو الغرض نتاعك باش انت يماني تدافع على المغرب كون ماشي الدراهم، وتدافع على المروك كون ماشي الدراهم؟ ندالة عندك انت واللي عند اللي راهم يخلصوك واللي راك ساكن عندهم يا ندل. والحق وكل شيء وكل ونحن معكم يا أحرار الجزائر. شكون نحن؟ شكون نحن؟ شكون نحن؟ انت والمخزن، انت والمخزن والدويلة، ها الدويلة اللي عندهم الطارات فوق ريسانهم، ها دوك شراميط اللي يجروا بيهم، ها سحقيناش، ما سحقيناش. واللي غادي تشريهم هادوك اندال، هادوك الاندال وهادوك الخوانة، اديهم خلصهم. بصح هذوك ماشي الجزائريين، ماشي الجزائر. وتحيا الجزائر، وتحيا الجيش الشعبي الوطني والحكومة الجزائرية والشعب الجزائري اللي هو أحفاد وأحفاد الشهداء اللي ماتوا وسبلوا أعمارهم في سبيل هذا الوطن. وهذا الجيل اللي راه جاي أكثر من اللي هذاك اللي فات، راك غالط فيهم. انت يماني ما تعرفش هي ولا الجزائر. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذا الانسان باغي يشري ناس باش يطيح البلاد. هذا حسب روحه بابلو اسكوبار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.